شوفوا هي زعما ما نروحوش بعيده، هي زعما راكم تشوفوا بلي هذه صوره عاديه. تشوفوا هنا هذه الصوره عاديه، وراكم تشوفوا هنايا هذه الصوره عاديه. دوك نحلها لكم غايه، parce que حنايا شو كي حنا جزائريين كي عندنا تبون، حنا دايرين كاع شو حنا moule واحد نيشان. هنايا انفانتينو كان في l'Algérie اليوم، انفانتينو مد لعب عمي تبون هنايا كاس العالم، هذا المجسم تاع كاس العالم الصغير هذا. ان شاء الله باذن الله حنايا نديرو فيه النيه باذن الله، و capable نروحو quart de finale ولا نروحو demi-finale. ما تحسيش هذه دنيا، ما تحسيش كاع كيفاش. بصح المشكل ماشي في هاد التصويره، المشكل راه في هاد التصويره. دوك هذا ارسين فينغر، هذا باين تعرفوه، وهذا انفانتينو، وهذا عمي تبون. راهم رافدين هنايا تريكو اخضر ça y est، ومكتوب فيه تبون ça y est، normalement يزيدوا فيه عمي ça y est، هنا يزيدوا فيه عمي، وهنا راهم دايرين 26. دوك نتوما خليتو كاع les numéros واختاريتو 26. بصح علاش اختاريتو 26؟ دوك انا 26 انا يفكرني بحاجه، مع فكركم نتوما بحاجه او شنو نفكركم شنو الحاجه؟ درك نتوما اللي نسيتو، انا ما ننساش، انا خويا ما ننساش. هذا هو مسجل الهدف الوحيد في نهائي كاس افريقيا 2025، باب جاي. شحال عندها numéro؟ 26. 26. علاش اختاريتو اللون الاخضر وعلاش اختاريتو 26؟ عمي تبون خويا، عمي كي حنا كي عمنا تبون كاع moule واحد، نقطه الى السطر. مسو صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، partager صاحبك شي عاش كاين ما كاينش. عمي تبون انا معاك حتى تاني، انا ندبر راسي خطاتك. سلام.